Bismillahirrahmanirrahim. Bonjour, deuxième préparatoire. النهاردة معانا unité 3 leçon 1 وبيتكلم على الفوسيل. les fossiles. les fossiles بالعربي يعني حفريات. D'accord. En français, ce sont les empreintes et le reste. آثار, empreintes et le reste وبقايا des anciens êtres vivants كائنات حية كانت موجودة زمان conservés dans les roches sédimentaires. وكل الحاجات دي بنلاقيها محفوظة في قلب أو متحافظ عليها في الصخور. تبقى هي empreintes, ce sont les empreintes et le reste. آثار وبقايا des anciens êtres vivants bien conservés dans les roches. طيب عايزين نتعرف النهاردة على الجار دي فوسيل. الجار دي فوسيل عندي منها 4 أنواع. فوسيل d'un être complet, moule interne, moule externe et les fossiles pétrifiés. تعالوا نتعرف على كل نوع. ايه هي الفوسيل complet d'un être complet. Fossile d'un être complet, pour simplifier les choses, tu trouves l'être complet. On trouve l'être complet. Il se forme après la mort des anciens êtres vivants. En les enterrant, لما بتندفن rapidement, بسرعة, dans un milieu qui les conserve. De la décomposition loin de l'oxygène, tel que la glace ou l'ombre. الجلاس في العصور الجليدية بيحفظ لما كان يحصل انهيار جليدي مثلا كان بيقع على كائنات. فالانهيار الجليدي لما وقع على أو الصخور الجليدية دي لما وقعت على كائنات عزلتها عن الأكسجين فبالتالي لقينا الكائن كله الاتر كومبلي. دكار. الأمبر دي مادة هنتعرف عليها دلوقتي برضو بتنجح في عزل كل ما هو جواها عن اللي بره. فلو وقعت على انسكت بتبقى بتحتفظ بالانسكت كاملة وبتبقى بيان كونسيرفي لأنها بعيدة عن الأكسجين. طيب يبقى il se forme après la mort. مهم جدا انك تعرف كده après la mort soit dans la glace ou dans l'ombre. Il y a quelque chose. C'est pas ombre comme l'ombre. Il faut les corriger. D'accord. C'est dans l'ombre. Ok. Et l'exemple. Fossile de mammouth. الماموت ده زي الإليفان بس كان عليه يعني poil بالمنظر ده أو زي cheveux كده شوية. Les fossiles de mammouth. Quand l'animal est mort, الكلام ده حصل من 25,000 ans. Elle fut enterrée rapidement dans la glace. حصل انهيار جليدي أو وقع عليه جليد. Donc il avait gardé sa forme, son aspect, sa chair, الجلد بتاعه, ses cheveux, لقيناه. هو زي الفيل بالظبط بس يعني ايه مليان شعر من بره. حتى لقينا الاليمون اللي كانت في الانتستان بتاعته. اوكي. طيب le fossile كمان de l'ombre. les arbres de pin. شجر الصنوبر او شجر البان بيبقى جواه زي السائل. السائل ده شويه زي بي السائل ده هو اللي بنسميه ombre. الأمبر ده أو العنبر بينزل على حشرات فبيجمدها في مكانها. تمام. يبقى les arbres de pin sécrètent تفرز une matière gluante مادة لزجة dans laquelle sont incrustés les insectes. الانسكت دي ممكن تكون سكوربيون ممكن تكون موش شو. après la solidification لما بتتجمد المادة دي تنزل من الشجرة سايلة. تمام. لما بتجمد après la solidification de cette matière on l'appelle ombre. بنسميها
امبر، وبتبقى محتفظة بالانسكت كلها جواها. تمام. ce sont des exemples. عندنا النوع التاني دلوقتي اسمه مول انترن. يعني ايه مول انترن؟ ادي الاسكارجو او المولوسك، لما بيموت بينزل في قاع البحر كده او قاع المحيط. لما بينزل جوه السيديمون او الرملة او الصخور بتاع قاع المحيط دي بتخش جواه. تمام. طب لما تخش جواه بتاخد شكله وبتبقى بالظبط ما هي داخله جوه المول من جوه. تمام. بتاخد شكله. بعد فترات كتيره قوي، سنين كتيره قوي، المول نفسها الطبيعيه دي بتتفتت، بتتحلل، وبيتبقى لنا الرمله اللي دخلت جوه اللي هي واخده شكل المول، هي دي اللي بتتبقى. اوكي. بنقول عليها مول interne. Quand l'escargot meurt, il tombe au fond de mer et s'enterre dans les sédiments. وبيندفن في السيديمون أو في الرش أو في الرملة بتاعت قاع المحيط. دي أول خطوة، إنه هو مات، نزل واندفن في الرملة اللي هي في قاع المحيط أو قاع البحر. السيديمون الصخور الرسوبية أو الرملة الرسوبية دي remplissent les cavités de l'escargot، بتملى الفراغات وتخش فيه من جوه. et se solidifie وتتجمد، تتحجر. الكوكي نفسها بقى بتاعت الاسكارجو من بره اللي هي كانت معاه في أثناء ما هو عايش، الكوكي دي نفسها se décompose، بيجي عليها وقت أكيد لأن دي مادة عضوية بيجي لها وقت وتتحلل. se décompose et laisse sa place. لما بتتحلل بتبان بقى الرش اللي دخلت جواه qui porte les détails internes du coquillage. الرش دي بيبقى بالظبط اهو، دي الرش اهي. طبعا دي مش الكوكي، الكوكي اتحللت خلاص، عدى عليها سنين كتير قوي اتحللت. دول عبارة عن ايه؟ دي عبارة عن السيديمون او الرش او السابل السيديمونتير اللي دخلت وخدت الفورم بتاعت الكوكي بتاعته. تمام. طيب يبقى هي واخدة الديتاي انترن، الديتاي انترن du cookie. تمام. طيب عندنا انواع منهم في امونيت، والامونيت زي اللي في النص دي هي دي الامونيت. تمام. تريلوبيت لانها بتبقى متقسمه لثلاثه كده، دي التريلوبيت. داكور. بيبقى عليها كوكي برضو، بتبقى هي عباره عن حشره بيبقى عليها الكوكي بتاعتها وبتبقى عايمه في الميه. تمام. لما بتموت بيحصل لها بالظبط زي ما حصل للاسكارجو، تخش الرملة من جوه وتملى الأماكن والفراغات اللي جوه التريلوبيت، وبعد كده الكوكي نفسها سيدوكومبوز وما بيبقاش لها وجود، واللي بيتبقى لنا هو السيديمون اللي واخد شكلها بس. يبقى دي أمونيت، دي اسمها تريلوبيت. تمام. طيب دي واخدة الديتاي انترن. نشوف بقى حاجة بتاخد الديتاي اكسترن اللي هي المول اكسترن. C'est une copie conforme دي نسخة مطابقة de la forme externe de corps de l'être vivant après sa mort. دي واخدة الشكل الخارجي بقى، بنلاقي حفرية تكون واخدة الشكل الخارجي للكائن الحي. تمام. tandis que ce qu'il se laisse durant sa vie il s'appelle empreinte. يبقى دي بتاخد الصفات الخارجية. عارف تاخد الصفات الخارجية؟ هوريك هتبان بالأمثلة دلوقتي. ده نبات فجار. تمام. اتحشر بين صخرتين او وقعت عليه حاجة، فبالتالي الصخرة مع مرور الزمن خدت التراس او الطينة خدت التراس بتاعت الفجار من بره. ده الشكل اكيد النبات من بره. اوكي. الشكل مش الورقة من جوه نفسها، لا ده شكل النبات كله. السمكة دي حصل لها نفس الحادثة بالظبط، فتلاقيها محفورة كده شكلها على الرش زي ما هي الفورم اكسترن بتاعتها باينة بالمنظر ده. ده حصل امتى؟ ده après la mort de l'être vivant. après
la mort de l'être vivant. تمام؟ طيب في حاجة تانية بقى من الآثار اللي بيتركها الكائن الحي، بس ما بنقدرش نقول عليها فوسيل أو حفرية، بنسميها empreinte. إيه مثلا؟ كأن تكون فير أو دودة بتستخدم أنفاق. طبعا الدودة ماتت خلاص ملهاش أي تراس، وسابت لنا النفق اللي هي كانت ماشية فيه، التونيل دو فير. التونيل دو فير دي استخدمتها الدودة بعد الحياة، بعد ما ماتت، ولا أثناء حياتها؟ أثناء حياتها، تبقى اسمها empreinte. تبقى اسمها empreinte. تمام؟ واحنا قلنا الفوسيل فوق هي empreinte ريست. خلاص هنا اسمها empreinte. طيب دي آثار أقدام بتاع الديناصور، كان بيعملها وهو عايش ولا هو ميت؟ لا وهو عايش، تبقى اسمها empreinte. داكور؟ ده الفرق بين المول اكسترن والempreinte. مول اكسترن سي après la mort، إنما الempreinte سي durant la vie. ça va؟ طيب كاتريام جار اسمه فوسيل بتريفيي، متحجرة، حاجات متحجرة. تمام؟ Ce sont les genres de fossiles qui restent ou bien qui résultent de la substitution des minéraux. نتجت من إن في معادن دخلت جواها بدل من المواد اللي هي المواد الأورجانيك اللي كانت جواها، دخلت تسربت لها مع مرور الزمن مينيرو، وحلت وخدت الشكل بتاعها دي، فبقت صلبة جدا. à la place de matière organique partie par partie sans changement de forme. زي ايه؟ زي الغابات المتحجرة. احنا عندنا على فكرة غابات متحجرة في المقطم يا ولاد. آثار الغابة يعني تلاقي جذور الشجر دخلت فيها في الجذر نفسه، كان من الخشب. جذر الشجر بيبقى مواد عضوية يعني، تمام؟ بيدخل فيها بعض من معادن التربة، ومع مرور الوقت بتبقى بتتحجر، تتحول لحجر. واحنا لما بنلاقيها بنقول ان كان في هنا لقينا فوسيل، يبقى كان في هنا غابات مثلا. Le bois pétrifié، الخشب المتحجر ressemble aux roches, mais ils sont considérés des fossiles car ils représentent les détails de la vie d'une ancienne plante. هو في الآخر هو بيتريفيه دلوقتي، إنما هو بيمثل كائن كان موجود في قديم الأزمنة. Il résulte de la substitution de la silice. مادة السيليس حلت محل البارتي دو بوا، وحصل لها عملية مينيراليزاسيون يعني تمعدن أو تحجرت. تمام؟ عندنا الأمثلة ادي أول واحدة اهي أجوش دو بوا بيتريفيه، دخل فيه مينيرو وتحجر خلاص. تمام؟ بقى صلب جدا. الدون بتاع الديناصور، لي زو دو ديناصور، ما عادتش دي زو بقى، دي اتحجرت خالص. تمام؟ اسمها فوسيل بيتريفيه. ça va؟ طيب comment déterminer l'âge des roches sédimentaires؟ احنا هنا بنتكلم في الجيولوجيا وطبقات الأرض، وازاي نحدد العمر بتاع طبقات الأرض. ترميني لاج دي روش سيديمونتير، بندور على الفوسيل. الحل ايه؟ عشان تعرف الطبقة دي اتكونت الأول ولا الطبقة دي ولا الطبقة دي، وعمر كل طبقة من دول احنا بنعرفه عن طريق الفوسيل، بقايا الكائنات الحية اللي احنا بنلاقيها جوه الصخور. تمام؟ فبنعرف هي دي اللي بتدلنا على الطبقات. تمام؟ طيب importance دي فوسيل، لا أنا هقف عند هنا ونكمل في فيديو تاني عشان ما يبقاش طويل علينا. سبب على البروشين.